قحطان قحطان شو وقت تبدل؟ يعني ترى عندك اكثر من تبديل. ها؟ نعم. ليش ما تبدل يعني شنو السبب؟ اكو شيء؟ انت من جابك للجوي يا عم؟ ما نريدك، روح، ما نريدك. جايب لنا مصطفى مؤيد ذيك اللعبة، ترى هو مصطفى خسرنا. لا. انت ومصطفى. لان تعادلوا يوم ما تريده؟ تعادل هاي اللعبة وذيك اللعبة خسران، ذيك اللعبة مشلب لمصطفى مؤيد وهسه ما يبدل. ماكوش مدرب عم، ما نريدك، اطلع، ما نريدك بالجوي. تبدل حمادي دار عمي كافي، هسه متعبنا يومية يومية يومية، شو وقت يصير براسكم خير؟ ما تقولوا لي يومية.